ولا كبير ولا صغير. شاف في ناس في البلد في الشوارع، طار بالسيارة يابا طار. وشو اللي صار بعدين يا ولد؟ احكي لي. صار يابا انه فقد السيطرة على السيارة وقف قدامه لهذا. هذا اللي صار يا يابا. أنا مش مصدق اللي عم تحكي، شو ايش اصلا؟ انت بتمزح معي. احكي يابا احكي. انت بتمزح معي مش هيك؟ شو ممكن؟ احمد، 6 شهور انا بحكي معك بالتليفون، بتقوليش انه اختك صار معها حادث؟ اذا نفس اليوم اللي انا صرت فيه اختك صار معها حادث، ليش ما بتقول لي يا احمد؟ بتكذب علي؟ بتكذب على ابوك يا احمد؟ بصير عنده ولد عمره 17 18 سنة، بيعطيه مفاتيح سيارة وبيبحث الشارع، وشو هي النتيجة مش مهم. هاي بنتي، هاي وردة دارنا، هاي مستقبلنا، هاي النور تبعنا. شايفينها يا ناس، شايفينها يا عالم شو صار فيها. هاي البنت الطموحة، هاي البنت المثقفة راحت أمانها وتدمرت عشان شباب اثنين متهورين بيتسابقوا بالسيارات. واحنا لازم نتحمل نتيجة هذا كله ليه؟ يا انكسر ظهري يا انكسر ظهري يابا. وانت يا احمد، انا بدي اياك اليوم رايح اتكلي على الله وانا معاك. اخوك يا ابني بعد كده راح نضلنا قدام عينك طول الحياة. المهم اتكلي على الله، هذا هو نصيبك يا يابا.